السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. في واحدة لسه هتبيض اهي. وبعدين انا برضو قدمت لها التحديد وكده وقررت عن البيض برضو ما اخدتش بالي يعني بصراحة ربنا. هي دلوقتي لسه بتبيض اهي. قلت اخد اللقطة دي بتاعتي واشوف اذا كانت ممكن توصل لكم ولا لا. اللهم صل على النبي، ما شاء الله ما شاء الله. عشان كده بقول لكم ان التحديد مهم جدا يا جماعه للحمام وكده. بيساعد على البيض يعني. حتى هي دلوقتي كانت مرهقه جدا وكده، دي كده حرام، مش عندها تنفس ولا اي حاجه. خدوا بالكم من الطريقه بتاع الفتح بقها وكده. دي اسمها ركركه. الركركه ديت عباره عن شويه حر عندها او مثلا مجهده والكلام ده كله، وكانت اتاخرت مثلا كده عن البيضه الاولانيه. دلوقتي بقى لها يومين. فبرضه نفس الطريقه برضه لاحظتها، اديتها التحديق برضه قدامها وكده. فلازم تهتموا بحاجه زي كده يا جماعه بصراحه ربنا. التحديق مهم جدا جدا، زي ما انت بتهتم بالكلفه كده بالظبط والميه، لازم تهتم بالتحديق. من غير التحديق مش هتلاقي بيض. الجماعه اللي بيسالوا ان الحمام مريح وبقاله كتير ما بطشي والكلام ده كله، لازم تاخد بالك من حاجه زي كده. ممكن كمان تهيئ لها المكان. يعني ممكن تكون مثلا واحده بتحب انها تبيض تحت مثلا في المكسح من تحت هنا، وانا سداه بصراحه يعني. انا غلطت معاها يعني. كذا حمامه بالطريقه دي بتحب انها تبيض في الدرع من غير ما حد يشوفها وكده يعني. سبحان الله يعني. وممكن تتاخر شهر واتنين ومصممه انها تنزل تحت في المكسح وتبيض. طب انا هجيبها ازاي او هتبيض وترقد ازاي عليه؟ المكسح ضيق يعني، يا دوبك بيدخل الزغاليل، واخد بالك؟ فانت يعني شوف الموضوع دوت لازم تهتم بيه، واخد بالك؟ وربنا معاك ان شاء الله. وهقول لكم برضو على فكره جميله عشان ما اقعدش اعيد وازيد في الكلام وتزهقوا مني. في فكره ان انت مثلا لما تلاقي في زغاليل احجام معينه مثلا تكون متدبسه مثلا، ممكن تحط طاجن زياده جنبهم في العين، لربما ممكن يكونوا عايزين يبيضوا ولا حاجه. انا حاطه مثلا هنا اهو، شوف بين السبتين اللي فوق دول انا حاطه فيه ايه؟ طاجن. بيحاولوا ان هم مثلا يكونوا عيش والكلام ده كله، وعندهم الزغاليل صغننه جدا لسه يا دوبك ايه في التريش يعني، بتريش لسه. ودول الزاجل يعني، جوز حمام زاجل. فالحمد لله. فديت برضو كانت لسه هتبيض برضو وباضت الحمد لله وراقده اهي الحمد لله. وربنا يزيدكم ان شاء الله كده يا رب في الموسم ده. وحاول ان انت تبتكر وما تخليش حد كده يبقى قاعد من غير ما ان هو يعني ينتج وكده، واخد بالك؟ ما يقعدش ياكل ويشرب كده على الفاضي. الذكر خليهم ياخدوا بعض، ذكرين اتنين لو عندك زياده خليهم ياخدوا بعض، وممكن تحضنهم وتحبسهم مع بعضيهم، واخد بالك؟ فممكن الموضوع دوت يعني ينتج لك وكده انتاج كويس وكثيف. ولو عندك انتايتين زياده ممكن تزوجهم لذكر. والكلام دوت انا كررته كتير، لربما يمكن حد ولا حاجه مستجد ولا كده يشوف القناه ديت وشوف اول فيديو ليه بالطريقه ديت، ممكن ياخد فكره وكده يعني. فاتمنى لكم كل خير ان شاء الله. وممكن كمان لو واحده بتتاخر عندكم في البيض ولا حاجه، انها تبيض او مثلا ايه تقعد تاكل في الزغاليل والكلام دوت وتقعد شهر او شهرين على بال ما هي مثلا تبيض تاني، لا انت ممكن تستفاد منها انها في يوم ال15 لما هي تفقس ولا كده، لما يكون عيالها دبسوا ولا حاجه اللي هم الزغاليل، انت تحط لها طاجن اضافي وتجرب وتحط لها بيضتين، يمكن لربما ممكن انها ترقد عليهم. لو رقدت عليهم هي والذكر وبقوا ياكلوا الزغاليل، والله الحمد لله يبقى كان بيها. ما كانش ممكن فكره تانية بدل ما انت تقعد تستنى على بال ما هم الزغاليل يكبروا والكلام ده كله، يا اما تاخدهم منها بدري في فتره التدبيس وهم يتفرغوا ان هم يبيضوا تاني، وانت تاكل الزغاليل ديت لو تقدر. انما الحاجه التانية ان انت ممكن تخليهم للبيض بس، تقعد تبيض بس. كل ما تبيض عندك جوز حمام بلدي ولا حاجه، ممكن تحط لهم البيضتين دول وتشوفهم لو كانوا رقدوا برضه خير وبركه. حتى لو كانوا العطال، حتى لو المريحين، حتى لو هي بتبيض عادي، لو صدفت ان هما الاثنين بيضوا في نفس الوقت
شيل البيض البلاستيك البلدي، وحط بداله البيض التاني اللي هو الكويس اللي عندك، اللي انت ايه عايز تكثف منه الانتاج. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.